السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل في chaîne يوتيوب يوميات فوفا. الفيديو هذه هو الحق فيديو قديم شوية، معناها مصورتهم هكا فيديوهات نتاع خارجة، وفي ال programme كان باش يهبط فيديو معناها في يوميات اليوم موجود، معناها عملته اليوم كل شيء، mais الله غالب نقص الخبرة الكل. جيت نعمل في المونتاج بعد ما منتجت الفيديو ça y est normal على اساس تسجل، طلع الفيديو متسجلش والتليفون stockage معبي، فسخت انا les vidéos كلها على اساس الفيديو ça y est تسجل، اما طلع ما تسجلش، ونظرا اني فسخت الفيديوهات هكا ما لقيتش حتى حل. المهم الفيديو هذايا هو نهار معناها اول ما جينا يتم والكل، خرجنا برشا خرجات محليهم، مشينا اكتشفنا برشا بلايص، هاكم تشوفوا déjà ما شاء الله المناظر الطبيعية والكل. وهذا طريق متاع lac، هما عندهم هنا برشا les lacs هكاكا والكل مزيانين ياسر والله. بالحق الطريق هذايا اللي مشينا فيه ما شاء الله سبحان الله ما يخلق، معناها خضار وفيه كجبولة وبرشا شجر منا ومنا. déjà تشوفوا معناها برشا يعملوا في ال sport يبسكلوا كل شيء، وبالحق ما شاء الله مناظر مزيانة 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 برشا. احنا في النهار هذايا déjà وقت عملت الفطور في الدار وهزيته باش نمشيو نفطروا فيها، نفطروا في بحذا ال lac والكل، خاطر وقتها جا الطقس سخون شوية وبعيد هو على دارنا presque ساعة وأربعة دراج حاجة هكاكا معناه. ما قلنا ميسالش نمشيو، هما زوز بلايص محليهم بحذا بعضهم. مشينا للبلاصة الأولى بقينا فيها شوية فطرنا والكل، وبعد مشينا للبلاصة الثانية عملنا فيها زادا جو وتفرهدنا الحق نهارتها وتمتعنا ياسر بالمناظر الطبيعية وما شاء الله. وهاني قلت لكم ان شاء الله انا خاطر حطيت but اني نهبط فيديو كل يوم، حتى كان يعني ما خلطش الفيديو هذايا اللي غالب صار فيه كل شيء، حبيت نهبط الفيديو هذايا ومحلاه زادا ونوريكم البلاصة محلاه. احنا هنا وصلنا، راكم تشوفوا déjà ما شاء الله المنظر محلاه، هذاك الجبل وتحت منه هكا ال lac هذيك الماء، وعادي راه نظيفة يعوموا فيها، معناها العباد déjà تشوفوا نهارتها سخون ما شاء الله معبية، معناها العباد الكل تعوم هكايا والكل. احنا اللي بقينا لهنا هكايا تحت شجرة كبيرة، فما les tables وكل شيء، فطرنا وكملنا غاديكا والكل، بقينا فيها معناها شوية، mais خاطر هما les vidéos قصار معناها des séquences قصار. ومن بعد عاودنا خرجنا من ال lac هذيك باش نمشيو للبلاصة الأخرى اللي هي قريبة معناها. شوفوا هكا تشوفوا ما شاء الله البنيات قداش محلاها والمناظر قداش محلاها، وصح عليهم اللي يسكنوا غاديكا en tout cas. ومن بعد لهنا وصلنا للثانية، خدينا هذه ال pédalo هكا حبينا نجربوا الكل في ال lac، برشا هكا يكريو فيهم، يدخلوا العباد هكاكا بال pédalo الكل. البنات حبوا يختاروا فلامينغو، سجود حبت تعيش التجربة هي وبوها معناها تعمل معاه تبيدالي معاه وكل شيء هكا. هاو دخلنا ولهنا وبعد انا بقيت نصور فيهم شوية، من بعد بدلت انا وسجود البلايص وعملنا نص ساعة هكاكا هكا تشوفوا معناها هنا وقت قصيت شوية بدلنا، شوفوا البلايص ما شاء الله خضار منا ومنا والكل. وهم بعد كملنا من غادي خرجنا مشينا كلينا glace ال crêpe كل شيء، ما صورتوش الفيديو. وهنا هزينا البنات زادا فما في نفس البلاصة معني حاطين des jeux كيما هذه، رقية عجبتها حبت تلعب فيها اول مرة رقية تشجع وتلعب في لعبة هكايا، وحتى سجود زادا لعبتها تشوف، وسجود عادة ما شاء الله ناشطة وتحب اللعب هذا وكل شيء، تحب تعمل roulade في الهواء، هي شافت صغار يعملوا فيها هذيك عاش قاعدة تحاول، وبعد نجحت في الاخر في المحاولة متاعها ما شاء الله. هكا تشوف هكا سيئة عملتها. وبربي اي واحد يدخل يتفرج على الفيديو يعمل abonner ميسالش، خلي القناة تكبر وكل شيء، وشجعوني خاطر هذه حاجة انا حابة، عندي برشا حابة نعملها وخايفة لا نفشل فيها معناها والكل، لذلك بربي اي واحد يدخل يتفرج على الفيديو ميسالش يعمل abonner، وان شاء الله كل يوم نهبط لكم فيديو. هذا challenge مدة شهر باذن الله، لازم كل يوم فيديو. اليوميات متاع اليوم كان بالحق فيديو محلاه، وفي يوميات البرا ويوميات في الدار ومنتجته وكل شيء، ولكن مش كاتب باش يهبط. وبعدها لهنا هكا البنات حبوا يهبطوا حتى هما يجربوا. bon نهار ما هزينا لهم مش الحق، انا في باليش معناها يعوموا كل شيء، ما هزتلهمش les maillots. وبالنسبة لبناتي انا مازالوا معناها بالنسبة لهم ماهوش طقس نتاعهم، بالنسبة لينا احنا ما صحيح شمس mais نسمه باردة هكا كيف تبقى بحذا الظل باردة. وهنا وقفنا برشا مرات هكا في الطريق، ثم بلايص يقفوا فيهم يصوروا فيهم هكا، صورت لكم شوفوا محلاها البلاصة هذيك عالية هكاكا، وفما هكا زاد بحيرة صغيرة. واللي جذبني اكثر في البلاصة هذه فما ديار بحذا ال lac هذيك، معناها ال vue من فوق ياسر ياسر محلاها ان شاء الله. هاكم تشوفوا ان شاء الله تبارك الله. البلاصة هذه عجبتني برشا. هاكا حطيت لكم برشا تصاور هكا محلاهم الكل. بالحق الطبيعة لهنا ياسر مزيانه، ياسر ياسر محليهم البلايص. هاكا شوفوا التصاور، عملنا تصاور familiales هاكا باش يبقاونا souvenir. وان شاء الله مرة اخرى نعاودو نمشيو لها البلاصة، وان شاء الله كي نعاود نمشي نعاود نصور لكم فيديوهات بالليدي. طيب باذن الله، ميرسي.